القناه ديالي. دونك سمحوا لي بزاف على هذا الغبور في القناه. جيت اوكيبي مع واحد ليبيزود اللي غادي تكونوا شفتوها ديجا في لاشين بوستيها. وهاد النهار جيت ديسيدي انني فلوغي لكم. دونك ما غاديش تكون نهار واحد، مي غادي يكون ان فلوغ متنوع، يعني غادي نفلوغي لكم توت لا سيمين. وجيت ديسيدي انني نفلوغي لكم باش هكا ما نغبرش عليكم. وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم في لي فيديو التوالا. فريمون الدعم كان طالع بزاف هاد لي ديرني جور، كنشكركم بزاف. وما تنساوش الا كنتو جداد ابوناو في لاشين، ولا كنتو قدام فانا كنقول لكم دائما شكرا على الوفاء ديالكم. دونك تابعوا معايا لا فيديو حتى التالي، وما تنساوش تخليو لي كومونتير الا كيعجبكم هذا النوع من لي فلوغ، وتابعوا معايا لا فيديو حتى التالي. الوغ افون دو كومونسي لو فلوغ، دونك بغيت نقول لكم بلا جو سوي توجور اون تيلي ترافاي، باقا في الدار كنخدم، اللي ها كنفلوغي لكم من الدار ما كنخرجش، دونك ما كتشوفونيش في الخدمه بزاف. و دونك باقا لقيتوني دابا سي لو ماردي و جوجونس، دونك باقيين لقيتوني جالسه حدا البيرو كنخدم. و دونك تابعوا معايا لا فيديو حتى التالي، غادي نوري لكم لي زاشا ديالي كيلكو غوسيت بيو. دونك هادشي كامل غادي تشوفوه في هذا لو فلوغ، وتابعوا معايا لا فيديو حتى التالي. الوغ فوالا ما شيغ زابوني، دونك اوني 6K,24. دونك اسبيرون نوصلوا ل 10K في لا فان ديال 2020 ان شاء الله، علاش لا. و بور دونك ديزولي بور ليبيزود اللي كنت درت لكم عليها، دونك هي si vous intéresse donc l'immigration ou bien les tests linguistiques، donc تلقاوهم في البلاي ليست ديال immigration. j'ai créé واحد البلاي ليست خاصه بها. و دونك دابا نرجعوا شويه لي فلوغ باش ما نبقاش نغبر عليكم، وخليكم معايا. بزاف منكم اللي كيعجبهم لي اول ولا البارطاج ديال لي زاشا لي بون بلان. دونك جو في بارطاجي افيك واحد لو بيجاما من ومن سيكريت، و لو ساك اللي خديته بور لو ساك الونجي دو بيبي. دونك غادي نوري لكم اول حاجه البيجاما اللي خديت. دونك هذه سي با بور موا، دونك هذه ان كادو بور ما سور. دونك لا فوالا جايه لهذا الشكل هذا. و بيان سور السروال ديالها جاي سامبل في هاد لا كولور هادي، و جاي من هاد لا مارك هادي. فريمون عندهم دي بيجاما زوينين بزاف. وبالنسبه للو ساك، دونك فانايا جيت ما نقلب، دونك وجيت اسيدي انني ناخذ مكيابي. دونك خديته في هاد لا كولور هادي وفي هاد لو ستيل. دونك هنايا بيان سور فيه هاد السنطه الكبيره، هنايا يتهز بحال هكا، وهنا فيه جيب. وغادي نوري لكم من الداخل بيان سور شنو كاين كاع من الداخل. ولو بري ديالو ها هو ديجا مازال ما حيدتو، دونك ها هو 325 درهم. وكاين ميم في الكري فرونسي. دونك لو فوالا، خليو لي ارائكم في لي كومونتير كي جاكم. الوغ من الداخل هو كيجي على هذا الشكل هذا. دونك هنايا فيه ديال البيبرون ديال، دونك هنايا شي جيوبه كاين هنايا هنا سلسله. دونك فيه الداخل بزاف لي بوش. وبيان سور كاين هذا من برا. دونك خليو لنا كومونتير الى عجبكم هذا لو ساك ولا لا، خليو لي ارائكم بيان سور في لا بار دي كومونتير. الوغ بالنسبه لي زاشا ديال سوا بور لو بيبي سوا دي سوجي بور لا غروسيس، دونك سا سرا بور اون نوفيل ايبيزود ان شاء الله اللي كانوا جيت فيها، وغادي نحطها لكم ابري ان شاء الله، مي ماشي دابا. جيساي دو بارطاجي افيك فو جوست كيلكو تروك في لو فلوغ. دونك بور لي زاشا كاملين غادي نديرهم في فيديو بوحدها ان شاء الله. وكنت ديجا بارطاجيت معكم لي بروميي زاشا. و بيان سور دونك البريباراسيون كاملين غادي يكونوا ان شاء الله في ايبيزود واحده اخرى، مي ماشي دابا ان شاء الله. كما قلت لكم راه اون كور، وغادي نوعدكم انني نحطها لكم. و دونك كملوا لا فيديو وخليكم معايا. الوغ فوالا، دونك وصلني ان نوفو بيسي من لا سوسيتي. دونك هذا الشيء كامل غادي يمشي، جو بونس غادي نخلي ان سول ايكران. وكما قلت لكم لو نوفو بيسي دونك هو وصل. غادي نشوف شنو كاع كاين فيه.
دونك فوالا لا سوري بيسي بورطابل و لو شارجور ديالو. دونك حتى نصايبهم ونوريكم في التالي يعني شكل لا شومبر غادي حيت باغا نبدلها فريمون عندي بحال البيت شويه ضيقات من كثره الحوايج. دونك حتى نصايب ان شاء الله لو نوفو بيسي في لو بيرو ونوري لكم واحد الجوله صغيره في الغرفه ديالي. On se retrouve le mercredi, donc on est le 1er octobre. J'espère que هادشي يدخل لكم بالخير ان شاء الله. Déjà le premier jour du mois c'est l'anniversaire de ma sœur. D'ailleurs si tu passes par là, joyeux anniversaire. وباش ما تمنيتني ان شاء الله. دونك تابعوا معايا لا فيديو باش تشوفوا شنو غادي يكون هذا النهار. alors la première des choses اللي غادي نبدي بها لا جورني. دونك j'ai décidé انني ندير واحد البان دويل مي شوفو وغادي نستعمل فيه بيان سور زيت ارغان. وهذا الزيت هذا اللي جايبته من عند باي وي ان. دونك كنت ديجا بارطاجيت معكم بيان سور لا باج ديالها. ودونك غادي نديرو في مي شوفو غادي نخلي واحد لا ديوغي ديال 2 زور بحال هكاك. وبيان سور زيت ارغان فريمون كننصحكم به سواء لابو ديالكم لي شوفو. دونك استعملوه لاي حاجه فريمون كيفيد بزاف. كما كتشوفوا انا درت 2 معالق كبار ديال زيت ارغان ونص معلقه كبيره ديال زيت ديال بايوي. دونك حيت هو شويه زيت شويه معقد. دونك درتهم ديما كندير هاد الوصفه ديال المشوفه قبل ما ناخذ ما دوش. ودونك هاد ديال الوصفه الاولى ديال الوصفه بيو اللي كنستعملها بارفو كنزيد معاهم زيت الخروع وزيت اللوز. ولكن هاد المره غادي ديسيدي انني ندير كل يعني الزيت ديال ارغان. دونك هذه هي لا بروميير روسيت بيو اللي غادي نبارطاجيها معكم في هاد لا فيديو. الوغ لقيتوني سايت لا دوش ديالي من بعد ما خليت داك الزيت اللي درت داك الخليط نتاع الميلونج ديال الزيت اللي درت. دونك سيتي زيت ارغان وزيت ديال لا مارك باي بيبي. دونك عندها زوج مخلطه. دونك درتو في شعري واحد ان بو بري دونك 2 زور ولا اكثر خليته اكثر يمكن. وغسلت شعري دونك من بعدها دونك فانا جوتيليز هذا كنديروا الاطراف ديال شعري كامله وكنخلي شعري ينشف هكاك. دونك هذا هو لا ميثود جديده اللي وليت نديرها. وليت نحاول انني نبعد على الحراره للشعر ديالي. وعندي واحد لاستيوس وحده اخرى بالنسبه للناس اللي كياكلوا طفارهم ولا طفارهم كيتقصفوا. دونك لقيت واحد لو برودوي اللي فريمون زوين بزاف. دونك غادي نبارطاجيه معكم حتى هو دابا. الوغ بالنسبه لو برودوي اللي وليت نستعمل للطفاري هو هذا. دونك لو فوالا ديال لا مارك فلورمار. دونك ماشي بوبليسيتي ولا كولابوراسيون مي بارطاج ديال اون ميثود ولا استيوس بالنسبه للبنات اللي بغاو يطولوا طفارهم. دونك فريمون زوين بزاف. الوغ انا هذا كنديرو من 2 جور ل 2 جور يعني كنديرو في الطفاري ابري كنمسح عاوده كنعاود شاك 2 جور. وبالنسبه دونك لابو ديالي لا كريم اللي وليت نستعملها دونك هي لا كريم ديال ايف روشي ديال دونك ديال ايفيدونس. فيها فريمون واحد لو بارفان زوين بزاف. دايوغ هاد لا غام هادي كانوا حاطينها في لو موا ديرني جو نو سي با واش باقيه ولا ما باقياش مع هاد لابواط هادي. ودونك تابعوا معايا وخليكم معايا حتى التالي. الوغ فوالا انا درت هذا. دونك سي ان سوان ماشي فيرني ترانسبارون ولا سي ان سوان ديال لي زونغل. ودونك درتو غادي نتسنى باش نزيد لا دوزيام كوش حيت انا فريمون كيتقصفوا ليا بزاف. ودونك خليكم معايا تابعوا لا فيديو حتى التالي. جو فو مونطر هنايا هاد لي دو كادر اللي خديتهم. دونك فواحد لا بوتيك هنايا عندنا. دونك هاد لو كادر هذا فريمون لقيتو بثمن مناسب بزاف ورخيص اللي هو 13 درهم. كيجيو على هذا الشكل هذا. دونك هادو قررت انا نستعملهم في البيوفه ان شاء الله. غادي بيرسوناليزيهم بيان سور من الداخل انا اللي غادي ندير لهم بيرسوناليزاسيون. وكيجيو على هذا الشكل
حتى نفتحهم ونوريه لكم كي دايرين من الداخل. ودابا لقيتونا خرجنا دونك لبست عليا دونك خديت لو مون كادو بور ما سور. دونك ودابا لقيتونا غادي ندوزو ان شاء الله الباتيسري نشريو لها اون تارت كوم سوربريز. دونك فوالا هنايا كنا كومونديو لا تارت بيان سور. وخليكم معايا وتابعوا لا فيديو حتى للتالي.